يلا بنات، جاهزين؟ اشوف لكم Glossy شو دازت لي. Glossy Boutique. يعني ما اجمل هاي الجنطة، ال quality مالتها شقد ما هو عالي وشقد ما هو حلو. هاي dress، عندكم حفلة، مناسبة، تلبسوها. اول شي طرية، ثاني شي مشتغلين عليها كلش حلو، واحلى ما بالموضوع انه هي عندها توصيل لحد بيتكم. هاي اغرمت بيها، متت عليها. باعوا شقد طرية وشوفوها شلون. شوفوا الداخل مالتها بيه جزدان، يعني باللبس تجنن. هاي البنوتة مشتغلة على القطع ومختارة القطع هيك بدقة، ايش قد ما هي مذوقة، الله يشهد علي. لا الموضوع اعلان ولا هم يحزنون. القطع كلها اللي دازتها كلهن انه اني ذوقي هذا اني البسه. يعني باعوا لي هاي ال quality، لا حد يقول لي هاي مبينه الماستر، يعني لا، كانما هي الاصليه بنفسها. لا تجنن تجنن تجنن، يعني ما ادري ما ادري. وانا عندي سفرها بوقتها. Glossy Boutique توفر هواي شغلات عندها، heels ات دازت لي، عندها slipper ات، عندها جناط ما مطروقة تجنن. هاي متت عليها. باعوا ال fake اللي من هنا، شكل الارمز هذا، بس باعوا لي هذا الظاهر مال جنطه، وباعوا وتكفي وكبيره، وتروحون بيها مطار وتروحون بيها سوق، وين ما تروحون تروحون. باعوا اللبس ايش قد حلوه. هاي الفخمه، هاي كشختهم، هاي امهم نسميها. لا ما خلصت ترى بعد، يعني عندي، لا حد يسوي skip. هاي ريشه، هاي اقول لكم ريشه، والله العظيم جنطة احلى. ترى بعدني ما مكملة، على كيفكم. يعني بعدني ما مكملة، يعني ترى Glossy Boutique بعدهم ما مكملين. شوفوا شوفوا، تموت هاي الجنطة، class بشكل مو طبيعي. باعوا لي اللمعة مالتها. اشوف لكم الضيم، اشوف لكم هي يعني هالقدوتها الجنطة، بس شوفوا مفعولها، شوفوها شوفوها، جنن. هاي متت عليها، ما ادري انا احتاريت، وحدة احلى من الثانية بقى باللبس. بعد قد حلوة باللبس بنات، عزيز قد حلوة وش قد فخمة، وبها سحابين وطرية ولمعتها حلوة. شكل البرادة هذا، شوفوا الجمال، هيك تلبسوها ويا فستان تسافرون. يما يما جمال. اشوف لكم بعد، اشوف لكم بعد، اشوف لكم ضيم السمائي بنات. يعني لا تحتارون، باي منطقه تكونون عندهم توصيل. اي قطعه راح تشوفوها موجوده هنا وبداخل ال page. وهاي بعد يجي وياها slipper سمائي، انتظروا اشوف لكم اياها. حلوين يجننون، الوان صيفيه بحت. من اقول لكم يا بجد مريح. اني اصلا كل ال heels، اكثر ال heels اللي عندي اياهن اشتريهن هن هذني. هذا كلش مريح، شايفين؟ حتى يبيعون من عندهن ب Zara هوايه بيهن الوان. باعولي عندها قياسات، عندها الوان، مو بس السمائي بنات. بس انه انا اختاريت هذا set كامل مع بعض، رهمتهم طلعوا كلش حلوين. شنو بعد؟ نانا فخامة، ما ادري، البنية مذوقة، قسما بالقرآن انه البنية مذوقة. يا اخي تعبانة على شو. ما عليكم بالانفجار اللي صار بالغرفة هسه من الهوسة، بس لازم اشوف لكم. انا ايش قلت لكم؟ مو قلت لكم هاي وهاي سوية اشتريتهم؟ هذا الكعب بألوان والجنطة وياه، بس أنا عجبني صراحة السمائي كلش. أول شي ما عندي لون سمائي جنطة، يمكن عندي واحدة بس. والشغلة الثانية مريح، مستحيل ايش قد مريح باللبس. okay، والشغلة اللي بعدها انه مع بعض طقمتهم هم كاملين سوية، وعندها الوان و size ات كلهن. بس بنات عمرها خسارة اللي ما تشتري من هذا الكعب، مريح ولا كان انه انت لابسة كعب تقدرين تمشين بيه وانت مرتاحة. وهاي الجنطة كلها من Glossy Boutique كلها. شوف لكم بعد ست موديلين. من Glossy Boutique. هذا الارمز اللي هو كلش خفيف والكل دا يشتري من عنده. طبعا بيه الوان، عندها لون اكثر من لون، انا اخذت الاسود والفضي يعني ريشه، وهذا اللون الفخم الذهبي. الذهبي ما يعلى عليه بعد، هو ذهبي، هو يشرح نفسه. باعوا، انتم بكرامة، يجنن يجنن يجننون. شوفوا شوفوا، شوف لكم هاي مثلا شغل طلعة سريعة حلوة وريشة. وهذا style زارا كله دا تشوفون، كله style زارا باللبس، ولا كان حاطين شي برجلكم. خل اشوف لكم. اموت على ال tiger، اللي يعرفني وقريب من عندي يعرفون سجاج قد تموت على ال tiger، يعني عشقي بالملابس بالغراض بالاكسسوارات. ودازيلي هذا مال زارا الذهبي يموت يموت، يعني كلهن يموتن. شنو الواحد يمين يبدي يا ربي، يمين يبدي. كلها من Glossy Boutique. شوفوا لي الهوسه، شوفوا لي الشغلات الحلوه، شوفوا لي التغليف الحلو، شوفوا لي البضاعه الحلوه كلها، والله يجننون. عاشت ايدك، يعني جد ما انت مذوقه وشغلاتك حلوه و perfect ويخبلون. توصيل بنات، كل منطقه عندها، باي منطقه انتم ساكنين توصلها لحد باب بيتكم. حنزلكم سنابها وانستغرامها ودخلوا واستمتعوا. اكو بعد قطع اني ما مختارتها كلش حلوين، اكو بعد هوايه هوايه قطع. عليكم بالعافيه.